متابعي قناة منى، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى دائما تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وديما الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. تحت طلب مجموعة من المتابعات جينا المحل ديال le pavillon turc فرع الولفه باش غنصوروا لكم الجديد اللي جابوا لكم، vraiment des articles زوينين، ما تزابيو حتى القطع من الاول حتى الاخير. المحل ديال le pavillon turc عنده ثلاثة ديال الفروع: الفرع ديال حسن العلوي ديما كنصور لكم فيه، الفرع ديال الولفه اللي حنا فيه دابا وان شاء الله النعت ديالو غنخلي لكم في الاخر ديال la vidéo، وعندهم فرع ثالث اللي كاين في الحي المحمدي حي السماره، حتى هو غنخلي لكم فيديو ديالو كنا صورناه وفي الاخر ديالو غادي تلقاو النعت مصور. اليوم ان شاء الله كيف ما قلت لكم غيكون معنا الجديد. اللي زوينة البنات ان الارسال كاين في كازا وفي جميع مدن المغرب، ممكن تطلبوا مباشرة من le site ديالهم اللي غيبان لكم على الشاشه. ايضا كاين رقم ديال استقبال الطلبات، وممكن ايضا تواصلوا معهم حتى على la page انستغرام. ما نزيدش نطول عليكم، vraiment هميزات واعرين البنات كيتسناكم في هذه la vidéo هذه. ما تنساوناش فقط j'aime، partage، اشتراك في القناه، ونبداو على بركة الله. وقبل ما نبداو la vidéo، سي يونس بغى يسلم عليكم. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كيف ما وعدناكم بالفيديو في الولفه، حنا جينا للولفه باش الناس اللي بغاو يعرفوا l'adresse ديال الولفه والسلعه اللي عندنا في الولفه، حيت بزاف ديال الناس قالوا لنا بلي ما عندكمش نفس السلعه. حنا هذا الفيديو هذا غيبان لكم بلي عندنا نفس السلعة ونفس الثمنات ونفس كلشي. donc l'adresse ديال الولفه راه باينة وسهلة جدا، donc غتشوفوها في الاخر. وبالنسبة للمفاجاه اللي كنت وعدتكم بها الاسبوع الماضي، donc حنا كنوجدوا لكم في واحد المحل جديد، فرع جديد بمدينة الدار البيضاء. تبارك الله عليك، يعني ما يبقاوش ثلاثة الفروع، يوليو ان شاء الله اربعة الفروع. باذن الله. باذن الله تعالى. الفرع الجديد بالنسبة للناس ديال المعاريف، حنا جايين في المعاريف. خبر صار. يعني غيكون قريب بزاف ديال المتابعات. تماما، الناس ديال بورغون عندنا بزاف، حيت حنا كنمشيو les quartiers اللي ربما كنليفريو فيهم بزاف، اللي عندنا فيهم ناس طلبات بزاف، حتى في les commentaires كاينين طلبات بزاف على المعاريف بورغون. donc حنا دابا جينا المعاريف. بالنسبة la date ديال l'ouverture باقي ما فيكسيناهاش، mais ما بقاش بزاف كنظن. قريبا. قريبا، اسبوع او 10 ايام. غادي نديروا لكم une vidéo، غادي نشرحوا لكم l'adresse ديال المحل فين جا بالضبط، وهادشي اللي كاين. ومرحبا بكم، مرحبا بالجميع. هاد الفيديو ديال اليوم راه فيها des promotions، فيها تذكير على شي منتوجات اللي مصولدين، فيها بزاف ديال الهوتات، ما تضيعوا لا من الاول حتى الاخر. تبارك الله على ربما كاين شي حوايج كيبانوا في الاول وكاين شي حوايج اكثر intéressants اكثر تيبانوا حتى الاخر. داكشي علاش كنقول لهم دائما تبعوا la vidéo من الاول حتى الاخير، حنا كلشي كنبينوا وكنقولوا الثمن ديال كل حاجه. بغيت غنسولك هنا على le jour de repos، واش عندهم jour de repos ولا لا؟ لا، بالنسبة لهذا المحل هذا ما كيسدش. بالنسبة للتوقيت من 10 صباحا الى غاية 8 مساء، 8:15 كاع maximum. Donc بالنسبة la livraison راه كنليفريو partout في كازا، برا كازا حتى هي كنليفريو فيها. عندنا بزاف ديال les plateformes، انستغرام، عندنا ال numéro téléphone كيظهر لكم في الشاشه، عندنا ال site internet. هاد ثلاثة ديال les plateformes تقدروا دوزوا لنا فيهم la commande ديالكم وراه كتليفراو. تبارك الله على السي يونس. ومعايا هنا اختي سهام، لاباس عليك؟ بخير، امور هانيه، الله يحفظك. مرحبا بكم، مرحبا بنا، ومرحبا بالمتتبعات ديالنا. جبتها معايا من حسن العلوي حتى الولفه باش ندير انا وياها la vidéo، حيت نتوما دابا وليتو عارفين اختي سهام غنية عن التعريف، ديما كتوريني الهميزات و bien sûr الافكار. حتى السيدات كيقولوا لي داك الشيء اللي في السماره ولا في الحسن العلوي ما عندكمش شنو. قلت لهم اضطرينا باش نجيو نديروا لهم la vidéo باش نشوفوا الصراحة داك الشيء اللي كاين ولا ما كاين. تبارك الله على اختي سهام. سهام. المحلات بحال ماشي ما كتكونش السلعه، غير هي مثلا كتعطل على الفروع، كاين فرع كتوصل ليه مثلا في النهار الاول كاين. كنحاولوا كنديروا واحد ال contact بيناتنا بان اللي عندنا اللي في هذا المحل تكون في هذا المحل. باش ما فهمتي، باش ال client ما يلقاوش، باش ما نلقاوش مشاكل مع ال client. Voilà، وهاد القضية ما كتكونش بزاف ديال les articles، كاين غير في quelques articles. اما الاغلبية ديال les articles كاينين في حسن العلوي، كاينين في الولفه وفي حي السماره، وقريبا ان شاء الله غتلقاهم في المعارف. غنبدا انا اختي سهام. اول حاجة بدا اللي لفتت الانتباه ديالي la décoration هذه، شوفوا معايا شحال كتحمق، شوفوا معايا شحال رائعه. شوفوا des papillons بحال هكا كيبانوا لك بحال الزاج، بحال البديع، وهما راه دايرين، هما غير بلاستيك، غير بلاستيك. يعني هادو حتى السيدات اللي كيكونوا كيخافوا على هاد la décoration كيعشقوها، ولكن عندهم مثلا وليدات صغار ولا كيخافوها طيح تهرس، هادي بلاستيك. وشوفوا معايا تحلفوا عليها انها زاج او لا سيراميك، ومتوفره في جوج ديال اللوينات، في ال doré وفي le gris. كتجي كتحمق البنات. كيمشي pack فيه جوج. شوفوا معايا كيفاش جات فوق هاد les faux livres اللي متوفرين. كتجي زوينة بالنسبة لهاد les faux livres، كتجي عاطيه. كتجي كتحمق فوق منه. انا راه جايبين لكم فيرزاتشي، LV، الشكيلات اللي كاينين راه حتى هما متوفرين. شوفوا معايا هذا الموديل الجديد، هذا اول مرة غنوريه لكم. شوفوا شحال واعر، كيحمق، كيسطي كيسطي هذا le modèle. عندنا ديور، عندنا Yves Saint Laurent، عندنا ال Boss، كلهم متوفرين. شوفوا كيحمقوا. والفيرزاتشي هي هذه اللي وريتكم فوقها هاد les papillons هادو. شحال كيمشي الثمن ديالهم؟ قلتي كيمشيو جوج؟ جوج ب 55 درهم. 55 درهم. كيحمقوا، كيعطيوك ديكور زوين، وفي نفس الوقت كيف ما قلت لكم هاد l'avantage انهم ما كيتهرسوش ومتوفرين بجوج ديال اللوينات. بالنسبة les faux livres اللي هما كيجيو حتى على شكل rangement، يعني كتقدري مثلا تخبي فيهم شي حاجة من الداخل. شحال الثمن ديالهم هادو نذكروا؟ 80 درهم. بقاو في la décoration. عجبتني حتى هاد الساعة الرملية، حتى هي كتجي بحال هكا. شحال الثمن ديالها؟ 70 درهم. 70 درهم. شوفوا شحال غزاله. شوفوا حتى تحطوها فوق هاد ال faux livres، شوفوا فوق les tables basses، في les murs bas، les tables consoles، كيجيو كيحمقوا. عندنا ايضا في la décoration هاد الكاكتوس هادي. شوفوا معايا، حتى هي كتبان لك، راه كتبان لك زاج بديع. بحال البديع. شوفوا معايا، وحتى هي طيح ما تهرش. شحال الثمن ديالها هادي؟ كتبقى ب 40 درهم. شوفوا معايا، غير 40 درهم. ها انتم شوفوا la décoration كاملة هنايا محطوطه، شي حاجة vraiment كتحمق واثمنه جد جد مناسبه، متوفرين في جميع الفروع. الارسال كيف ما قلت لكم في كازا، في جميع مدن المغرب. شي منى، بعدا بغيت نوريك واحد الجفاف قبل ما ننسى. الجفاف العجيب هذا. العجيب غزال، هذا ضروري يكون عندك في الدار. تبارك الله عليك. واش هذا اللي كيتعصر هذا؟ الثمن برومو زوين. تبارك الله عليك. وفيه l'échange ديالو بالنسبة للسيدات اللي كيقول. شحال فيه من échange؟ فيه خمسة ديال l'échange. تبارك الله عليك. ها هما هادو اربعه، والخامس اللي كاين دابا في الجفاف. تبارك الله عليك. وريهم اختي سيام الطريقة ديالو. الطريقة ديالو. هذه السيدة اللي ما كتبغيش تحط يديها في الماء. voilà، pratique صراحه. كتجفيه بيه. في الحياة لا في كل شيء. تبارك الله عليك. وكتعصريه، شفتوا؟ تبارك الله عليك. وفيه خمسة ديال les échanges. فهمتي، انك ما تبقايش تفكر في les échanges او تقولي ما تلقايهمش شحال، فهمتي؟ هادو تبارك الله خمسة راه كافيين. تبارك الله عليك. خمسة راه فهمتي قادين. وشحال الثمن هذا غادي يبقى؟ زوينة وكلشي، فهمتي. شوفوا معايا ديك اللي كتحيد ديك اللي كتحيد الخمله. و le prix؟ دابا دايرين فيه promotion. شحال؟ دايرين ليه 95 درهم. 95 درهم. جفاف اللي كيتعصر بخمسة ديال les échanges ديالو كيف ما كيبان لكم ب 95 درهم. قبل ما نكملوا بغيت نسولك على هاد الطبيلات، واش باقيين en promo؟ الطبيلات مازال باقي ال promotion، باقي ندير لهم 80 درهم. 80 درهم. ها نتوما البنات شوفوا معايا، كنت بينتهم لكم في الفرع ديال حسن العلوي. كيجيو الفوق بلاستيك والرجيلات ديال العود، 80 درهم فقط. سارعوا، كيجيو رائعين. شوفوا معايا شحال كيحمقوا. وشحال من شكل فيهم هذه؟ يمكن فيهم جوج تشكيلات. جوج ديال الزواقات. فيهم واحد. وهنا كيف ما كيبان لكم خلات اختي سهام قالت لي ريحه العيد الكبير. شوفوا معايا هاد la partie. الاجواء ديال العيد. ملي كتدخلي كتحسي بالاجواء. شوفوا معايا. كيكون فيك الحماس بانك باش تشري توجدي العيد الكبير. الشوايه تبارك الله، القطبان عندنا البنات. هاد المقله حتى هي كاين السيدات اللي كيبغوها، كيحتاجوها في العيد الكبير، زوينه. رائعه. كاين هذه العبار الصغير. العبار الصغير. voilà، هذه هي الصغيرة دابا اللي خارجه. شوفوا معايا البنات، كاينه هاد الشوايه هذه حتى هي، كاين بزاف التشكيلات. غير انت قلتي لي واحد الهميزه، وريني هذيك الهميزه. هاد الهميزات هذه جات غير اليوم. شوفوا معايا هادو des sachets. les sachets sous vide. شوفوا معايا، ما تنساوناش من j'aime و partage. تما دايرين فيهم واحد البرومو يعني. كتجيب paquet فيها 10 ياك؟ congélateur. 10. وكيبان لك اشنو دير فيه باش مزيان انهم كيتسدوا. تماما. فهمتي؟ شفتوا؟ ما وكتقدري تعاودي الاستعمال. تماما. كتلوحيهم ملي كتسالي منهم، كتغسليهم، كتعاودي تستعمليهم. تبارك الله. شوفوا معايا البنات، paquet فيه 10 ديال هاد les sachets هادو sous vide، شحال غادي يبقاو؟ 5 دراهم. تخيلوا معايا، كنا بغينا نخليوها حتى الاخر، ولكن عارفين بعض السيدات كيزابيو، وبغيتكم تستافدوا من هاد الهميزه. زوينين زوينين. 5 ديال الدراهم. اللي خديتي منهم ما غاديش. قلتي لي هادو الصباح، قلتي لي كيطيروا. كيطيروا، كياخذوهم السيدات. كيف حطيناهم صباح داهم، تبارك الله ما شاء الله الناس. تبارك الله عليك. واش مزيان قلت لك كيتغسلوا، كيبقاو عندك ديما، ماشي jetable غسيل منهم تلوحيهم. تبارك الله. البلاستيك ديالهم مزيان، فهمتي؟ alimentaire. ونرجع معكم هنايا المقله، بدا المقله العجيبه، شحال الثمن ديالها؟ 480. 480 درهم، la marque Schleizer. عندنا هادي وعاد كاينه هادي. هادي حتى هي كاين، هادي مقلة وشوايه. مقلة وشوايه. مثلا مقلة وتقدري تستعملها شوايه. تبارك الله عليك. شوفوا ماشي معايا فيها جوج في واحد. استعمالات، جوج في واحد، كتستعملها هكا وانت ما كتشريش l'espace، كتسالي منها كتجمعها. تبارك الله. شحال الثمن ديالها حتى هي؟ هذه الثمن ديالها كتبقى 280. 280 درهم. حتى بالنسبة لهاد الشويه هذه ديال الضو، كاين اللي كتستعمل هذه ديال الضو، حتى هي مزيانه هذه حتى هي. كانت عندي هذه صراحه. لا، الله يعمرها زوينة دار. هذه. شحال الثمن ديالها غتبقى؟ الثمن ديالها كتبقى 180 درهم. 180 درهم. هذه راه عقلوا على السيدات، هذه اللي كديري فيها شوية الماء هنايا، شفتوا، وصراحة كتشوي من داك الشيء الرفيع. 180 ياك؟ 180 درهم. 180 درهم. السيدة اللي ما كتبغيش مثلا، كاين اللي كيكون كيتخنق، عنده الحساسيه، ما كيقدرش راه على شي الفاخر شريتها وداكشي. انايا، شتي هذه البنات. كتستعمل هذه ديال الضو. السيدات. وخفيفة استعماليه. ما كديريش الفاخر. كتخليها هذاك في الطبلة voilà، حيت فيها ال prise. كتخدمي. تبارك الله عليك. وبالنسبة لهادو، هادو بالنسبة اللي ديال الفاخر عادي. ديال الفاخر. انا عجبني هاد ال design هذا صراحة واعر. ديري لي هاد البلاصة على حساب البرد، وفيه هنايا ممكن تحطي مثلا داكشي باش كدوري مثلا اولا اولا السخونيه، مثلا ديك القطبه اللي كطيبي كتحطيها من في الطبسيل باش كتبقى ديك السخونيه. تبارك الله عليك، ما كيبردوش لين ما حطيتي. تبارك الله عليك. كاين هذا الموديل هذا حتى هو كيتجمع، هذا كاين مازال. هذا pliable. pliable. انا غنوريكم من هنايا، ها انتم، هذا pliable. pliable. تبارك الله عليك. شحال الثمن ديالو؟ هذاك الثمن ديالو كيدير 220 درهم. هذا 220 وهذا هذاك 150. 150 درهم. ملي كتسالي منو حتى هو كتجمعي، ملي كتسالي مثلا الفطر ديال العيد الكبير صافي كتجمعي حتى كتبغي عاوتاني. بحال كديمونطيه. كديمونطي، ما voilà. كيبقاش هذاك l'espace. تبارك الله كاين عليك. مازال موديلات ان شاء الله مازال غادي يجيو. وبالنسبة لهاد الشوايات هادو؟ الشوايات. تقريبا الاثمنه؟ كاين عندنا هاد مثلا الكبيرة كدير 50 درهم. هاد الكبيرة هادي. inox وداكشي la marque ديال و la marque Schleizer هادي حتى هي. كتقبل حتى السخونيه وداكشي. ها انتم شفتوا، تبارك الله عليك. عندنا هذه 50 وال moyenne كاينه 35 درهم. هذه 35 درهم حتى هي la marque Schleizer. وهاد الصغيوره؟ الصغيرة كاع ب 20 درهم. هذه 20 درهم. 20 درهم. وكاينه هاد الموديل هادي 40 درهم. شوفوا معايا، بحال هادي بيناتهم. بيناتهم، ما بين الكبيرة والصغيره. عندنا ثاني هاد القطبان هذا، عندنا ثاني ال pack اللي فيه 12 وعندنا ال pack اللي فيه 6. عندنا هادو ثاني ديال inox ماما. حتى هما la marque Schleizer، حتى هما la même marque. عندنا هادو تا هما ديال البلاستيك، هادو واخا بلاستيك راه ما كيتحرقوش مع العافية وداك الشيء، فهمتي، بلاستيك. بصح حيت كاين دوك ديال البلاستيك دغيا كيذوبوا ليك. لا، هادو كيبقاو هما هما. شحال الثمن هادو؟ ديال فيه 430 درهم. ديال 12. تبارك الله. وكاين ديال اللي فيه 6 كيدير 18 درهم. 18. نكملوا معكم الجولة ديالنا كيف ما كيبان لكم، ياك اختي سهام؟ les mêmes articles اللي كاين في حسن العلاوي. دابا حنا راجعين اش ديال الطرق، جينا برجلينا باش voilà، باش نصوروا لكم يبان لكم. باش حنا نعرفوا السلعة شنو اللي كاين وشنو اللي ما كاينش. voilà. هاد الكراسات تا هما راه كاينين هاد الكبار، انت عند فيهم الموديل. ها انتم ال chariot اللي كنا وريناكم ديك المره، كاين هاد le modèle هذا. فيهم زويقات، كاين هاد الشكل هذا ديال الدروج، هذه اللي فيها ثلاثة الروج. كاينه هذه ديال الدروج. صراحة زوينة هاد الكراسات. تبارك الله عليك. الاثمنه نعاودو نذكروا، هذيك الصغيرة كيديروا 150. 150. وهذه كدير 220 درهم. 220 درهم. شفتوا هانتوما، راه les mêmes articles اللي كاينين في الفرع ديال حسن العلوي كاينين في الولفه. كي قلت لكم غير كيتعطلوا نهار يومين. هادو ديال تحت الباب واعرين البنات، هادو فنين. الغبرة، البرد، الحشرات، ما يدخل لكم حتى شي حاجه. مع الباب كتبقى مع داك السد الحل البابات ما كتبقاو ما تيتيش، كيبقاو شادين. انا راه عندي دابا تقريبا عام وانا دايرة في الباب ديال الدار، فنه. وباش زوينة كتجي هي طويلة وكتقطعيها على حساب الباب اللي عندك. voilà، دغيا كتقطعها بال cutter على حساب العبار. شحال الثمن؟ لا، الثمن ديالها داير دابا 30 درهم. 30 درهم وراه فيها اللوينات. voilà، نوريكم نيت هاد la partie باش يبان لكم. ها نتوما القريعات ديال العطريه، les boîtes كيف ما كيبان لكم ديال الزاج حتى هما متوفرين. ها نتوما كاع les articles en plastique كاينين، كلشي كلشي كلشي. هاد القريعات كيف ما كيبان لكم ديال ال sport وديال المدرسة حتى هما كاينين. هادو ديال الزيت، شوفوا شحال كيحمقوا، الثمن ديالهم غير 20 درهم. هاد الكويسات الكبارين هادو 13 درهم، هادو حتى هما 15 درهم. شوفوا معايا، شوفوا شحال زوينين. كاين بزاف ديال الهميزات. ها نتوما ندير لكم جولة بحال هكا. شوفوا بالنسبة لهاد la partie ديال 5 دراهم، ان شاء الله غندير لكم فيها واحد الجولة في الاخر ديال la vidéo. جاو فيها بزاف ديال les articles زوينين، غير بقاو معايا البنات. voilà، شوفوا معايا تاني هاد la partie هادي. هادشي ديال الكيك وهادشي واللي كنا صورنا لكم في الفيديو السابق. كاع الموديلات راه كلهم كاينين. voilà، les mêmes articles عندنا 35 درهم. عندنا البنات ديال 30 درهم هما هادو كلهم 35 وهادو 30 درهم كيف ما كيبان لكم. شفتوا تبارك الله عليك. عندنا ايضا هادو، ياك هادو باقيين ب 20 درهم اختي سهام؟ les cadres باقيين ب 20. les cadres باقيين ب 20 درهم. كاين السيدة اللي كتحيد منه هاد التصويره. كتخلي الحيط مثلا. كاين السيدة اللي كيعطيو منظر، كيدرقوا لك بزاف الحوايج في الدار. كتحتاجي مثلا ديك المكانة اللي كتكون عندك ديال الضو في الدار، فهمتي، اي شي بلاصة تقدري تحطي فيها هاد les petits vases بحال هكا. تخليها خاوية تقدري عامرة. علاش قلت لكم راه ممكن تحيدي ديك التصويره، ممكن تخليها كيف ما بغيتي تستغليهم. وجايين في الابيض، يعني كيمشيو لك مع اي صباغه مع اي ديكور، والثمن غير 20 درهم فقط. وبالنسبة لهاد les sets حتى هما راه كاينين متوفرين، شوفوا شحال كيحمقوا، الموديلات كاملين كاينين وحتى هما en promo. 15 درهم. شوفوا معايا 15 درهم. شحال كانوا اختي سيهان؟ هادو كانوا 18 درهم. هادو كانوا 18، دابا 15 درهم. les modèles كاملين كاينين متوفرين. و les plateaux حتى هما هادو حتى هما. شوفوا كاين فيهم تما الموديل، كاين هذا ال carré، كاين هادي، كاين هذا، ها انتم المراية، كاين اللي بلا مراية تماما. ها انتم هذا اللي فيه المراية، كيجي هذا فيه الزاجه، كيجي فيه ديكور وهنا زاج، وكاين اللي كيجي كله en plastique. وعاد كاين اللي ovale كيف ما قالت لكم اختي سهام، كاين اللي مربع، واللوينات كاملين متوفرين. وبالنسبة les prix، الاثمنه، بالنسبة les prix كاين هادو اللي كيكونوا simples كيديروا 45 درهم. وريهم بحالاش، بحال دابا هادو 45 درهم. وباش زوين فهمتي انك كتلقاي نفس la couleur كيف ال ovale كيف المربع، نفس فهمتي، ما كتحيليش، كتلقاي نفس الموديل. تبارك الله عليك، نفس اللون فهمتي. شتي كيف ما قالت لكم، غير واش بغيتيه هكا مستطيل ولا ovale. 45 ياك، 45 درهم، 45 درهم. وبالنسبة لهادو اللي فيهم ال miroir، هادوك حتى هما كيديروا 45 درهم، حتى هما 45. الموديل انا غادي نوريك. وهادو كيديروا 60 درهم، هادو اللي كيديروا 60. شوفوا معايا شحال زوين، هنا بلاستيك وهنا زاج. ها انتم كاين هذا، واو شحال زوين هذا، كيحمق البنات. عطوني الراي ديالكم، شحال دايرين هادو؟ هادو دايرين 60 درهم، هادو 60. شوفوا شحال زوينين، نتوما راه فيهم اللوينات كيف ما كيبان لكم. شفتوا الارسال كيف ما قلت لكم في كازا، في جميع مدن المغرب، اما دوزوا la commande ديالكم على رقم استقبال الطلبات، اولا على le site ديالهم، اولا حتى على la page انستغرام، كلشي غيبان لكم على الشاشة. وهنايا اختي سهام بغات تفكركم ب la promo ديال ناقص 20%. كاين حتى في المحل ديال الولفه. شفتوا كاع les articles اللي وريتكم الاسبوع اللي فات اللي كان فيهم ناقص 20% متوفرين حتى في المحل ديال الولفه، les designs كاملين و les couleurs كاملين. نعطيكم مثلا quelques exemples، بحال دابا هادي اللي كنا قلنا 4 ديال les plateaux كيف ما كيبان لكم، كيجيو effet miroir. Normalement الثمن ديالهم 350 درهم، ولكن ملي غتجيو ان شاء الله غتاخذوهم ناقص 20%، غياخذوهم 280 درهم. تخيلوا معايا 4. حتى فكرة هديه، دابا الموسم ديال الحفلات والاعراس، cadeau عرفتي فنين، انهم ديال تحمرت الوجه وثمن مناسب. تبارك الله عليك، كل زوين فيهم. حتى هاد le modèle هذا شفتوا معايا الشكل ديالو كيفاش كيجي داير، كيحمق. شفتوا رائع، راه متوفر حتى في ال doré. هذا كيف ما قلت لكم 350 فيه 4، غادي يبقى لكم ب 280 درهم. وهذا فيه 3، شحال الثمن ديالو هذا؟ هذا الثمن ديالو اصلا 320 درهم، هذا normalement 320. كتنقص ديك 20% كيبقى لك 256، 256 درهم. كتاخدي 3 ديال البلاطوات بحال هكا effet miroir. شفتوا غندير لكم بحال هكا باش يبانوا لكم les articles الاخرين كاملين متوفرين بلا ما نعاودهم. المهم اي موديل عجبكم في هاد la partie، ها نتوما هاد la partie من هنا، الناس اللي غيجيو الفرع ديال الولفه، هاد la partie من هنايا كلها هاد la partie ناقص 20%. يعني مثلا كتلقاو الثمن الاصلي كيف ما قلت لكم مكتوب هنا مثلا 350 كيف ما سبق وذكرت، ناقص 20% هي 280 درهم. نفس القضية على les articles الاخرين كاملين، اي article عجبكم ناقص 20%. ها نتوما البنات من هنايا، الناس اللي غيبغيو يجيو يستافدوا من la remise ديال 20% من هنايا حتى للراس. شفتوا هاد les articles اللي هنا، هاد ال vase، وهادي هادي كتباع غير بوحدها، هادي كدير 25 درهم غير بوحدها بلا هادو. بلاتي غندير لكم بحال هكا، هادي اللي بغاتها بوحدها 25 درهم. شفتوا حتى كدير فيها مثلا العوايش قاج وداك الشيء، تقدر تقدمها حتى في الطبلة مع هادشي الصفر، كتجي حتى هي زوينة. وهادو normalement كل حاجة بوحدها، ياك كل حاجة ثمنها بوحدها. جوج هادو كيمشيو بجوج، يمكن هما هادو الموس. كيمشيو بحال هكا، الموس هادو ديالو 140 درهم، 140 درهم. شوف كيفاش كيجيو دايرين ال design، كاين هذا وكاين هذا اللي فيه بحال النخيله، وكاين هذا الشكل هذا كيدير 100 درهم، وكاين هذا كيدير 100 درهم، وكاين هذه ديال ال papier serviette راه كنا بينا، هذه ديال كدير 45 درهم، 45 درهم. يعني هاد les trois articles اللي ما فيهمش 20%. لا غير من هنايا، حيت déjà هادو soldés، déjà هادو soldés. تبارك الله. ودابا غندوزو لواحد الهميزه عجباتني صراحة ملي جيت للمحل، اللي هما هاد المخدات هادو اللي كنديروهم فوق الكراسة. Voilà في الطوموبيل تماما، مزيان انهم كيتصبنوا في la machine. Voilà وزوينين bombés هما. ها نتوما، واللي عجبني اللوينات. اللوينات والبرومو، واحد البرومو. عرفتي الثمن اللي قالت لي؟ الناس اللي متبعيني شحال هادي. عندي السيدة انا قالت لي خديت اربعة ب 200 درهم. راه انا خديتهم الناس اللي متبعيني شحال هادي. قالت لي شوف السلام اختي انا باش خديتهم. ورقاق. فاش شافتهم والله الا جات خدات عندنا quantité، قالت لي حمقوني باش قالت لي كيصبنوا في la machine كيبقاو هما ما فنين صراحه، ما حتى شي حاجة ما كيريحوا ما حتى شي حاجه. شوفوا اللوينات اللي فيهم ال bleu، ال mauve، كيحمقوا اللوينات، ال marron ديال الصيف. غزالين. عرفتي هادو مثلا الناس اللي كيكون مثلا عندهم مثلا السطح ولا التيغاس كيفرشوا بحال الحصيرة ولا زريبيه وكيقدروا يلوحوهم غير في الارض، كيجلسوا فوق منهم. اللوينات، شوفوا اللوينات، ال rouge، ال vert pistache. بحال الوساده مثل الوليدات الصغار. تماما. décorer بهم مثلا شي espace عندك مثلا شي جليسه. اللوينات ديالهم مزيان. وبالنسبة للثمن، الثمن اللي مفاجاه، الثمن اللي مفاجاه، شحال يبقى؟ 30 درهم. تخيلوا معايا البنات، 600 ريال، 30 درهم البنات la pièce، vraiment زوينين. بالنسبة لي مثلا اللي عندها الطابله بالكراس ما غاتندمش، يعني تقدر دير جوج دورات وما تندمش عليهم. دير مثلا دير ال bleu marine ملي غادي يطلع لها في راسو داكشي تقدر دير واحد بالثمن. تقدر دير ال marron، ها انتم تقدري ديري ال marron ياك؟ على حسب. ال rose باش تبهجيها مثلا، ولا ديري مثلا تاخذي عندك اربعة الكراسة غتاخدي كل وحده في لون، علاش لا؟ مثلا باش كتخرجي هذيك الطبيله. تبارك الله عليك، 30 درهم. شوف اختي منى، بالنسبة للثمن اللي قلنا السيدة اللي خدات اربعة 200 درهم، دابا غتاخدي اربعة 120 درهم. شوف شحال ديال الفرق بيناتهم. تبارك الله. تقدري تاخديهم كيف ما قلتي انت مضوبلين. تقدري تاخدي مضوبلين. 120 و 120 هي 240، غتاخدي double. 8. 8. باغا ندوز لكم البنات لواحد الهميزات، انا صراحة عجبوني وانا متاكدة غيعجبوا بزاف ديال السيدات. دابا اختي دابا شي les articles دابا شفتو منا ما عندناش دابا حنا في ياك؟ يلا باش دابا السلعة ودارت المحل. الناس ديالو الفخ ما يعجبهم الحال. انا جيت دابا برجليا ولقيت شي حوايج عندهم هنا ما عندناش. vraiment عندهم هنا des articles راه ما كاينينش في الفرع ديال حسن العلاوي. دابا انا جيت برجلي وشفت. جبت معايا سياب حتى شافت. تبارك الله عليك. من الهميزات اللي انا صراحة عجبوني، نبداو بهادي. شوفوا معايا شحال زوينة هادي. فيما كندور اشواق حمقاتني، بلا ضو بلا والو. manuelle زوينه. manuelle. وخفيفة حتى في الاستعمال. voilà، شتي شحال زوينه. زوينة انها بلاستيك. بلاستيك. ما كتهرش، فهمتي؟ الماس ديالها ما فيهم، فهمتي، ما يصديو ما حتى شي حاجه. تبارك الله. وكتهز تبارك الله، فهمتي، راه كبيرة راه ماشي. وكيبان لك هذاك الشيء اللي كاين لداخل وما تهرس لك ما والو، وثمن جد اقتصادي اللي هو شحال اختي سهام؟ 50 درهم. تخيلوا معايا غير 50 درهم هاد ال hachoir هادي، 50 درهم فقط. وباقي مازال ما بغيتوش هادي، شوفوا هادي. ها انتم جاي الصيف، جاي السفر، تبغوا مثلا تديوها معاكم، علاش لا؟ تعاونكم. الناس مثلا اللي كيكريو des appartements كيبغيو يطيبوا هما، هادي تديها معاك وهني راسك. بصيله، الثومه. بصيله، الثومه. اي حاجه، كديري الرياضة شوية وفي نفس الوقت كتخدمي. سيام مشيتي بعيد، كديري الرياضه. زوينة زوينه. صراحة انا فاش جات هذه خديتها، عجبتني. عندك هذه وهذه. فنه وثمنها مناسب. ها انتم هذه 50 درهم وهذه الفنه هذه. انت كتعكزي تجبدي ديك ال hachoir وهذه بخاتي قريبه كتحطيها حدا كتخدمي بها. شفتي كي داير؟ انا حمقاتني. ما كتشتي l'espace زوينه. تبارك الله. حتى السفر تديها. انا عجبتني في السفر، قزبور، معدنوس مثلا، حوت مثلا، بغيتي طحنيه هنايا كتديها معاك صغيوره كتقدي بها، المهم ك dépanner ليك. وشحال الثمن ديالها؟ الثمن ديالها كتبقى ب 35 درهم. تخيلوا معايا 700 ريال البنات، 35 درهم. اها. وعندنا هذا الميس هذا حتى هو اللي كنا عندنا وجبنا، هذا كتنقي في نفس الوقت وكيبقى لك هذا فن فن. هذا عرفتوا غير زوين هذا. هذا اللي كنتي قلتي لي الفرماج. الفرماج. قالت لي اختي سهام هذا الفرماج. هذا كتستعملي دابا لاي حاجه، مثلا خيزو، جميع الخضر، القرعه، باش زوين ما كتبقاش الخضرة داك الزبل ديال الخضرة مثلا ما كيبقاش. كيتجمع حتى كتسالي وكتخويها. ولكن اللي قلتي ديال الفرماج زوينه. ديال الفرماج. كتبقاي الفرماج كديري بحال كتنجريه كتنجريه وديك la quantité كتجمع لك هنايا. وفيها هذا بحال ديك، فيها بحال الميس، فهمتي؟ دابا هذا راه بحال داك الميس، مثلا ملي كديري مثلا القرعة ولا كتحيدي داك الرويس صافي كتبقاي خدامه. تبارك الله. كتسالي. شحال الثمن ديالها هذه؟ هذا الثمن ديالها كيدير 13 درهم. 13 درهم فقط. وعاد غنجيكم لواحد المضايه العجيبه. هذه غتنفعكم دابا جاي العيد الكبير. هذه غتشد ديك البلاكار كامل هاد المضايه. مع كبيرة بزاف. تبارك الله. ما غتشدي النوبه، ما غتشدي الصف، ما حتى شي حاجه، ما تزاحمي ما حتى شي حاجه. تبارك الله. عندك في الدار. فين ما يغددك شي موس يبان لك حافي. صافي. واللي زوينة هذه راه ماشي غير الموس، ها انتم البنات الطورنوفيس، المقص، المقص، اي حاجه ديال الحديد. استعمالي ديال كلشي، ها فهمتي؟ انتم. باش مزيان انك كتخدم بالحجر، كدير فيها اربعة الحجيرات. صافي. هذه حتى هي من الاستعمالات، هذه حتى هي ديما عندك في voilà، عمليه، اله عملية ضروري صافي. تكون عندك في كتخدمي بها، الدار. كتمضي بها اي حاجه. تبارك الله. شحال الثمن ديالها؟ هذا الثمن ديالها كدير 35 درهم. 35 درهم البنات. غير كنبغي نذكر ان الناس اللي كيتفرجوا فينا، الناس اللي كيمشيو للمحل ديال حسن العلوي، هاد السلعة راه كاينه. دابا حيت اختي سهام voilà راه كتكون في المحل ديال حسن العلوي، يعني هي خدامه اصلا في المحل ديال حسن العلوي على ضمانتك اختي لا لا سهام. ضمانتي، مرحبا بكم. باش ما يتقلقوش منا. مرحبا. نجيو نبغيو نتصالحوا مع الناس تاع الولفه، نتخاصموا مع الناس تاع حسن العلوي. راه كاينه في الفرع ديال حسن العلوي وحتى في الفرع ديال لا، الحي زوينة المحمدي. pratique. وريهم اختي سهام هادي. هذه حتى هي. حتى هي غتعجبهم. قلت لك عندنا ريحه العيد الكبير. المهم شفتوا؟ سبقنا لما قبل الحولي. احنا كنتسناو فيه، باقيين على الله. الله يجيبو. امين، الله يجيبو على خير. هذاك الشيء اللي كاين. بحال السيدة اللي قالت لي، قريتي حتى ال message ديالها، قالت لي اختي منى واش ما كاينش شي برومو في الحواله؟ شوفي لنا شي بلاصة برومو في الحواله. والله ما كرهت من هنا نداء شي مول الفيرما اللي عنده العلف زوين والحواله زوينين سردين. انا كيعجبني الحولي يكون سردي. من هنا نداء، ديري لنا شي ثمن زوين ياك؟ هو يكون سردي وزوين بحال هكا، ماشي بالضروري يكون كبير، المهم غير يكون زوين. انا بالنسبة لي يكون زوين في وجهه. فنداء، دير ثمن زوين للمتابعات، غادي يسالي لك داكشي في نهار. ان شاء الله غنمشيو كاملين. كاملين، انا المتابعات ديالي كلنا غادي نمشيو ناخذوا الحولي، يعني ما غتعذب ما والو، غير دير معنا ثمن مناسب وقضي الغرض. ان شاء الله هادشي كنتمناو. تبارك الله عليك. voilà، نرجعوا لهذا l'article ديالنا. ديال l'appareil sous-vide، هادي تيدير فيها واحد البرومو، كنا كنبيعوها بواحد الثمن. voilà، الناس اللي غيسولوني، هذه ديك l'appareil اللي كديري فيها مثلا هاد البلاستيكه كتعمرها بال produit، مثلا اللحم، الدجاج، الحاجة اللي غديري في الفريغو. كتشد لك l'espace. وكتحيد منها الهواء. كتحيد منها وكيولي لك داك الشيء plat. تبارك الله. هذاك الشكل بحال دوك اللي بينا ديال الماء اللي كدير فيها الماطه كتولي. تماما، دوك les sachets اللي بغيت ندير لهم، الناس بغاو يديروا capture d'écran، les sachets اللي كديري فيها الحوايج وكتجريها voilà ب l'aspirateur باش كتولي plat، كتختزل لك المساحه. نفس القضية في هاد les sachets sous vide، حتى هما كيجيو ب l'appareil ديالهم، ياك؟ شحال الثمن؟ الثمن ديالها 120 درهم. 120 درهم. بالنسبة للسيدات منى، خصنا نفكروا السيدات على بالنسبة للعطاريات هادو تما دابا راه استعمالي، دابا ديال وقيتهم، دابا ديال العطريه. نفكركم بعدا بهادي راه باقا en promo. باقا في واحد الكمية محدوده، ما بقاش واحد الكمية بزاف. تبارك الله عليك. السيدات اللي بغاو هذه الصراحة غتاخذيها ما تندميش عليها. 330 درهم ديال الدار عمليه. ديال الدار، وكطحني داك الشيء بعين وكتشوفي شنو طحنتي. تبارك الله عليك. وبالنسبة للكبارين؟ بالنسبة للكبارين كاينه هذه ديال 500 غرام، كاينه ديال الكيلو، على حساب انت شنو كتبغي. voilà، ديال نص كيلو، وتقدري تطحني فيها حتى الكيلو لا ربع. ديرها واخا ديال نص كيلو كطحني فيها كيلو لا ربع. voilà. وهذه ديال الكيلو تقدري تطحني فيها كيلو ونص. تمام. اختي كاينه ثاني هذه البخاره، هذه حتى هي. حتى هي كنحتاجوها. حتى هي زوينه، هذه حتى هي الخضرة، اللحم، كديري فيها اي حاجه، الروز، فهمتي؟ وباش مزيان انك تريقليها وكتفراسها بحال شكل المكانه. voilà، هذه راه 3 niveaux، راه هنا ما راكباش، ثلاثة ديال les niveaux. على حساب انت اشنو بغيتي ديري فيها، تقدري تستعملي طبقه واحدة، تقدري تستعملي جوج، تقدري تستعملي على حسب شنو غديري فيها. تبارك الله عليك. كتسلق حتى البيض زي انت دابا عندك في الدار اختي سهام شنو كديري فيها؟ كندير فيها كلشي، كندير فيها الخضره، فهمتي؟ كندير فيها كلشي. انا قلتي قبيلة حتى البيض مسلوق. النوع كانت عزيزه عليا الخضره، ديك العكز باش نسلق كل حاجة بوحدها، اضطريت انني قلت هاد البخره هي اللي غادي. ولكن البيض كيفاش كديري كيتسلق فيها؟ عادي، كندير البيض هنا وكندير الماء وكنريقلها صافي 10 دقائق، ما كانوش دقائق، باش مزيان انك واخا كتنسيها. هي فيها ال minuteur. ولا كتدخلي مثلا معطلة ومزروبه، او كتقولي فات عليك الحال تعطلتي دغيا سير ما كتجي فيها. يعني الا نسيتيها راه كتلقايها طفات بوحدها، كنتي زربانه كتخليها خدامه وتخرجي. كتخليها خدامه وكتخرجي، فهمتي؟ ما تخافيش منها، وما زعما ماشي السيدة كي زعما تقولي زعما راه غتستهلك الضو ولا شي حاجه، كتخدم لك عادي. والله الا زوينه. بعض المرات هذاك التبخار كيعكزنا غير هذاك كثرة الماعن. كتبغي شي حاجة مثلا الخضرة، كتقولي الخضرة خصنا ناكل الخضرة، ولكن كنعكز باش نبدا نسلق هذه. بصح كل حاجة بوحدها، حيت كيف ما قلت لكم 3 niveaux، بطاطا في جهة وحتى ال bol ديالها راه كبير، فهمتي؟ راه كتهز. انت واخا تجبدي ليا ال bol نشوفو كي داير. ان ال bol ديالها فهمتي راه كبير، كتهز على حسب انت اشنو غادي ديري فيها. ها انتم باش يبان لكم ال bol قداش. هذه هي اللي كتحس هي معايا في هذوك التقيبات. هنا فين كدير الروز، ها انتم وكديري فوق منها هذه صافي، وكتحطيها بحال هكا. يعني فيها واحد جوج ثلاثة. انا بلاستيك ديال فهمتي، انا ما شحال من سيده كتقول لي وعندك السهام نديرو فيها الخضرة داكشي ويدوب لنا البلاستيك ديالها وداكشي، كنقول لها لا. لا لا، علاش سولتها؟ حيت هي قالت لي انا خديتها للدار. قالت لي فنه زوينه، انا شجعتني صراحة باش اني انا ناخذها والله. دابا كتشهي الخضرة وكتعكزي، كتقولي خاصني ندير كل حاجة بوحدها. كثرت الماعن، كثرت الماعن هي اللي كتعكزني صراحه. حتى تسعود كاع ترشق لك، خاصك ترشق حتى تسعود، ديري غير بطيطه فيها وتخدميها دغيا. وحاجه اخرى، السيدة العاملة كتنوض الصباح دير فيها الخضيره والستيك ديالها مثلا، وكت programmer وكتخرج للخدمه. هي ملي كتسالي كتطفى، كتطفى راسها. مثلا غتجي مثلا تتغدى مع 12 ولا هذه، كتلقاي الخضيره واللحيمه ديالك مفوره، باقا سخونه. تبارك الله عليك. شحال الثمن؟ 300 وشحال 20 300. وهنا البنات اختي سهام وراتني واحد الهميزه، واحد الهميزه، واحد الهميزه في هاد les boîtes هادو. شوفوا معايا، عندنا العبار الصغير، ال moyen والكبير. تخيلوا معايا غتاخذوا تخيو يعني ثلاثة بشحال اختي سهام؟ 20 درهم. تخيلوا معايا 20 درهم. 30 درهم. شفتوا شحال زوينين. شوفوا معايا، كنا دوزناهم بلاستيك، كنا دوزناهم مع دوك les boîtes، مع هاد الشكل، هاد les boîtes هادو القياسات ديالهم عقلتي كنا دوزناهم. voilà، حيت كان فيهم بزاف plastique alimentaire. دابا هميزه هميزه البنات، à ne pas rater. les pâtes، اي حاجه، اي حاجة طيح لك على بالكم. كيشدوش لك حتى espace في الباكات، تقدر دير وحده فوق وحده، وحتى ال design ديالهم انيق، وكيبان لك اشنو بعدا دايرة فيهم. plastique alimentaire ماشي بلاستيك، فهمتي، ما كيديرش الريحه، بلاستيك كيبقى داكشي داكشي كيبقى هو هو. ثمن واحد 20 درهم، les 3 ثلاثة ب 20 درهم. ومن بين الهميزات الاخرين شوفوا معايا هاد المنظمات الجداد اللي جاو، شوفوا شحال واعرين، شوفوا شحال كيحمقوا. شوفوا معايا هما كتسالي منهم كتجمعيهم، شوف شحال زوين. هيا شوفوا معايا، ها انتم كيصبنوا كلشي. اختي سهام هنايا هزاهم مجموعين، شفتوا؟ وشوفوا les motifs، شوفوا les motifs، كاين فيهم جوج الالوان، كاين فيهم le gris والصفيفر، و les motifs ديال الوجوه هنايا مختلفين. وشوفوا شحال كتهز، ها انتم شوفوا شحال كتهز، راه vraiment كبيبره، vraiment كبيبره. شفتوا ديال الدراري، السبيطات ديالهم، اي حاجه، rangement décoration في نفس الوقت ديالهم في ال chambre ديالهم، فهمتي، زوينه. باش مزال انا كتصبن كتسالي منها كتجمعها. تبارك الله عليك. شحال الثمن ديالها؟ الثمن ديالها ثمن مناسب، 70 درهم. كتبقى لكم ب 70 درهم فقط. سارعوا، كاينه في حسن العلاوي، كاينه في حسن العلاوي. صافي باش انا دابا جيت دابا برجلي، هذاك الشيء اللي ما عنديش في حسن العلاوي غادي ندي فرصة مناسبه. الله يلا عمرتي. ومن بين الهميزات اللي ضروري نوريهم لكم هما هاد les plateaux هادو. شوفوا معايا ثلاثة ديال الاحجام، كنت صورتهم لكم في الفرع ديال حسن العلاوي، راه متوفرين حتى في الفرع ديال الولفه. زوينين تعمرتي منى الصراحه، واعرين البنات، vraiment زوينين بزاف. بامبو ديالهم زوين، فهمتي، وانهم simple design simple، voilà، وثمن جد جد مناسب. كتبدلي حتى style ديال الباطوات الاخرين. تمام. وبالنسبة les prix على حساب العبار، les prix بالنسبة لهذا الكبير كيدير 50 درهم، هذا 50، هذا ال moyen كيدير 45 درهم، 45 ديالهم كيدير 40 درهم، والصغيور كاع 40 درهم. وراه ماشي تسمعوا صغيور صحابو صغيور، راه كبير نيت، يعني يهز لك 6 الكيسان وبراد. شتي هذا يهز لك 6 الكيسان وبراد، وهذا الكبير اللي هز اختي سام راه يهز شي 12 كاس. لا فينا، وها الكبير، ها هو هذا 12 كاس، 12 كاس هذا. تبارك الله عليك. ندير لكم جولة هكا باش يبان لكم شنو كاين. راه تقريبا كاع les articles، وكيف ما قالت لكم اختي سهام كاين des articles في الولفه وما كاينينش في حسن العلاوي. لا دابا انا صافي غندير شرعي ياك، غتهزي stock. كاين هادو تا هما ديمونا تا هما غزالين. les sacs هادو غناخذ منهم دابا نيت انايا، حيت صدقوا رائعين. كانوا سالاو لينا وحاولنا جبنا شي حاجة، جبنا غير شي حاجة ديال السيدات شوف طلبوهم لينا. شوفوا شحال كبار بعدا، شوفوا شحال كبار. ها انتم انا غنبعد، شوفوا شحال كبار. شفتوا راه كيهزو جوج ماط كبار ديال باير هادو، تبارك الله عليك، كدير فيهم اي حاجة. شفتوا ها انتم. وهنا البلاصة كتحليها، كديري فيها l'aspirateur، كتعمريها كاملة، كتسديها. انتم شوفوا هنايا كتسد باش محكمة الاغلاق، صافي، وكت aspirer، عرفتي، وكتجمع كتولي بحال الورقة. تبارك الله عليك. السيدات مثلا اللي ما عندهمش ال rangement تحت الناموسيه ولا ما عندهمش، كتديرها تحت السدار. مثلا عندك مثلا في الصالون مثلا العود مضربه، كتهزي المضربه وكتحطيها على السدار بحال ما كتبان حتى شي حاجة. تبارك الله عليك. وشحال الثمن نعاودو نذكروا؟ ملي كتخدمي فيها كتفهمتي كطوال، مثلا عندك ال coin ما غاديش تخشى لك في ال coin. هادو غير تحت السداري، ولا الناس اللي عندهم ال rangement في les fauteuils ولا في les chambres à coucher. والثمن شحال كتبقى؟ 15 درهم. 15 درهم، شفنا 300 ريال. جاكيط دوك الغلاط كلشي الماء. وباقيين في المنظمات، شوفوا معايا هنا واحد المنظمات غنوريهم لكم زوينين حتى هما. كاين هادو بعدا، ها نتوما هادو مثلا الكسيوات، les t-shirts، les زارات. شوفوا معايا كيفاش كتجي دايرة الموسم دابا. الكبيرة كنبداو دابا نصدموا الماط الغلاط. هذه هي الوقيته باش كنبداو نجمعوا باش نحيدوا علينا. شوفوا معايا قداش، شوفوا كتجي زوينة هادي. شفتوا كتجي قياس المعطي، دير فيها السلسلة، السلسلة كدير فيها اي حاجة. انا غنبعد باش غتبان لكم كاملة. شفتوا كيفاش كتجي دايرة. راه ما تهزي فيها. وحتى الثوب ديالها فهمتي انها تقدري ملي تسالي منها وداك الشيء تلوحها في la machine كتصبن عادي. تبارك الله، كاين هذا القياس وراه فيه اللوينات وكاين هذا القياس هذا. وبالنسبة للثمن بشحال غادي يبقاو؟ الثمن ديالهم دايرين 35 درهم. بحال الكبيرة بحال الصغيرة. الثمن 35. وطلعنا الفوق باش نوريكم، صراحة كاين بزاف ديال الجديد. بانوا لي هاد الزريبيات هادو. المحل ديال الولفه راه عندنا الفوق، الحسن العلوي ما عندناش الفوق. راه كاين عندكم الفوق، نقول لا ودي راه المحل ديال الولفه هو اللي عندهم الفوق وديال السماره. voilà. ديال الحسن العلوي ما عندناش الفوق، فيه غير لتحت. ها انتم اش كنقول لكم، حنا الفوق. شوفوا هنا الفوق تبارك الله قداش. ها انتم يعني جميع انواع les produits ديال التنظيف كاينين، البلاستيكات، المنظمات، كلشي اي حاجة en plastique تقريبا، داكشي ديال الحمام، المنظمات كيف ما قلت لكم ديال les pâtes والشعري، كلشي كتلقاوه هنايا، كلشي. هو الصغير حتى هو راه كاين، حتى هو اللي كنا درنا هذا. هذا هذا شوف الصغير حتى هو راه كاين هنا. شحال داير هذا؟ 90 درهم. 90 درهم هذا. كبير كيدير 150. 150 راه كاين متوفرين. هذاك فيه 5 ديال les échanges. تبارك الله عليك. وبالنسبة لهاد les tapis هادو حمقوني، عرفتي كيفاش غادي يجيو مع الطبيله تاع 80 درهم. فني بحال دابا عندك شي couloir وطوالين، ها نتوما يجيوك مثلا السيدات اللي كتكون عندها ال couloir، شوفوا شحال فني. حتى اللي بغات مثلا ديرها في la cuisine، هذه مختلفة على بحال هادو راه كاينين عندهم. ها نتوما وريهم هذيك ديال القهوة، ها نتوما كاين les motifs، كاين بزاف ديال les motifs في هادو، غير هادو تيجيو ثاني plus chic. مثلا ديرها في البيت، شوفوا شحال زوينين. هو صراحة la cuisine ال couloir تجي كتحمق. شوفوا معايا مثلا هذا الموديل كما قلتي يا منى، هذه القضية انا عندي واحد couloir، ديري ديك الطويبله بالوسط وديري فوق منها واحد ال faux lièvre ودوك les papillons غتجي فنه. والله الا غزال. اما الوسط اما ديريها في le coin مثلا بحال هكا، مثلا عندك واحد ال coin بلاصة ما ديري vase ديريها هي طويلة وديري هذيك الطبيله ديال 80 درهم وديري فوق منها مثلا كتعطي منظر رائع. تقريبا شحال فيها العبار هادو؟ فيها شي 2 متر، 2 متر هادو البنات اللي فيهم في الطول. والثمن واش بحال اللي فيها ال dessin ديال القهوة؟ 150 درهم كلهم 150 درهم كاع les motifs. وبما اننا طلعنا الفوق كيف ما سبق وذكرت ندير لكم جولة ما فيها باس. المهم كيف ما قلت لكم ها نتوما جميع انواع المنظمات كاينين. هادو ديال تيد كيف ما كيبان لكم بثلاثة ديال ياك، بثلاثة ديال les formes ولا جوج؟ غير جوج ديال les formes. كاين 25 والكبيرة 40 درهم. ها نتوما كاينه هذا الموديل وكاين هذا الموديل هذا، كاين هذا الشكل هذا حتى هوايا. ها نتوما كاين هاد les boîtes اللي كنا بينا هادو ديال 25 درهم حتى هما كاينين. شوفوا معايا 25 درهم. ها نتوما الشبيكات داكشي زوين. دابا هادشي الشبيكات دابا العيد الكبير دابا كتبغي الشبيكات وتبغي البانيو، كلشي كاين تبارك الله متوفر. هاد المعطرات هادو ديال les salles de bain وديال البلاكار وديال la voiture، كلشي كاين البنات كلشي. ها نتوما شوفوا معايا لكم بحال هكا les pots حتى هما متوفرين. شوفوا معايا هنايا هاد المعلقات هادو، ها نتوما شوفوا، حيت ما نقدرش نوريكم بال détail كل حاجة والثمن ديالها، المهم غير تعرفوا اشنو كاين. ها نتوما شوفوا ها نتوما هادو اللي قلت لكم، هاد المنظمات هادو اللي كنديروا فيهم مثلا cornflakes، كنديروا فيهم مثلا الشعرية، كنديروا فيهم الروز. شوفوا الاحجام والاشكال ديالهم كاملين متوفرين. الاثمنه من 13 درهم. 13 درهم. ها انتم كاين حتى هذا الموديل هذا دابا الكبير ديال 35، هادو الكبير ديال 35. شوفوا ثاني هادو، ها انتم كاين هادو، كاينين les boîtes، كاين البانيو. هادو واش كيمشي pack اختي سهام؟ كيمشي pack فيه ثلاثة بشحال؟ بحال الشكل اللي ورينا دوك ال gris. هادو كيمشي pack ثلاثة كيدير 120 درهم. وهادو transparents هما كيمشيو pack تما ثلاثة تا هما، حتى هو بلاستيك تا هو. شحال دايرين هاد الثلاثة؟ 80 درهم. 80 درهم. كيجي فيه الصغير ال moyen والكبير. ها انتم les boîtes، جميع انواع les boîtes. انت شوفي دابا منى اختي، انت دابا هادو عندهم هنا وحنا حنا ما عندناش دابا. تما ما بقاوش عندكم. دابا هادو لقيتهم ديال دابا، هادو غنديهم معايا، هادو غنشوفهم بهم. عقلتي فاش كنا بيناهم اش كنا درنا؟ قلنا القطبان كدير فيهم القطبان، كدير فيهم اي salade. هادو راه كتبيتيها في ال congélateur. شوف كتبيتيها في ال congélateur الصباح مثلا كتكوني مسافرة او مثلا غادا الخدمة كتشد لك البروديه. هذاك ال liquide اللي كيكون هنا كيجمد، كيدير لك بحال واحد الطبقة ديال الثلج، ديري فيها هنا مثلا اللحيمات، ديري فيها كيف ما كتكون اختي سيام شي حاجة اللي بغيتي تحافظي على البرودة ديالها. الناس اللي مرض الله يشافيهم، الناس السكر كيديروا في هذيك الانسولين. تماما، برافو عليك. صافي فهمتي، كتبقى شاده ليهم البروديه. شحال ديال الاثمنه؟ هذيك الثمن ديالها 20 درهم. 20 درهم. والله حتى غزاله. ديما معاك stock ليها. ها هي البنات 20 درهم. ها نتوما كل ما يتعلق ب la salle de bain شوفوا معايا. وهادو pack كيف ما كيبان لكم فيه 6 ديال الجبانيات، هادو en plastique مع la boîte ديالهم، ممكن تستعملوها عجانه وباللوينات. شوفوا شحال زوينين. شوفوا شوفوا. تستعملها عجين، تقدر تستعملها saladière مثلا، ديري جبيب مثلا شي تخمري فيها البغرير. اي حاجه. أي تقدر حاجة. تخدمي فيها direct مع ال batteur ولا مع الطراب. وشحال الثمن؟ الثمن ديالها كدير 50 درهم. 50 درهم. هانتوما فيها اربعة ديال اللوينات. شوفوا معايا داكشي كيف ما قلت لكم ديال الحمام كله. هانتوما شوفوا شوفوا، اثمنه جد مناسبة من 15 درهم. هانتوما شوفوا شوفوا هانتوما. عندنا الجفاف، عندنا هاد البانيو ديال الدريسار، عندنا هاد البانيو تا هو اللي كيتجمع ديال السيليكون، هاد الشباك الخضراء. شوفوا هادو، شوفوا معايا هانتوما. عندنا هاد الجفاف هادو، حتى عندنا السلة حتى هما كنعاودو ثاني. هاد الجفاف شحال دايرين هادو؟ غير 30. 30 درهم. 30 درهم هي وعصاتها. هي وعصاتها. هي وعصاتها ب 30 درهم. عندنا هاد الكراسة تا هما باقا دايرين promotion بالنسبة دابا الناس دابا كتحتاج دابا الكراسة دابا تبارك الله، كيكونوا العائلة وكيكون داكشي. هادو دابا تا هما راه زوين ديال تركيا. دايرين نعاودو نذكروا ب la promo. دايرين لهم 4 ب 150 درهم. 450. gratuit. تبارك الله عليكم. normalement 50 درهم الواحد. كنا اصلا كنبيعوا 80 درهم الواحد. تبارك الله. دابا رجع. هذا هو اللي عقلتي كنا بينا انك كتجلسي كيدور في نفس الوقت. تماما. بلا ما كتحتاجي تنوضي. تبارك الله عليك. دابا ولا ب 50، من 80 ولا ب 50. دابا ولا كتاخدي 4 بثمن 3، ياك؟ بحال كتاخدي واحد gratuit. تبارك الله. هانتوما النشاشر كلشي كاين. هاد les rangements الكبار، شوفوا معايا les cintres حتى هما كاينين. هادو شحال دايرين هادو دايرين ديال 10 ب 20 درهم، هادو دايرين 5 دراهم. 3. 3 ب 5 دراهم. تبارك الله عليك. كيف ما كنقول لكم جميع الميزانيات كاينين. شوفوا معايا البنات، ال papier toilette، papier cuisine، جفايف. عاد هنا كيف ما قلت لكم هاد la partie ديال les produits كلشي كاين، يعني ال liquide ديال اللي كينظف اليدين، سانيكروا او المنظف اللي كتكون فيه الرويحه، جافيل، كلشي كاين. ها نتوما المنظفات. les détergents كيجيو شي كيقولوا لي اختي سيام ورينا شنو les détergents كديري انت اختي مولي اللي كتصبنا ديك la page. غنوري لكم على العين والراس. دابا حاليا خط الابيض. اصلا انت درتي كاع اللوينات درتيهم. درتي كنتي دايرة الخضر في الاول. تماما، درت الزرق. درت الاحمر. voilà، حيت كنبغي نبدل. ومن الاحسن اختي منى كيف قلت المتتبعات، قلت لها من الاحسن كديري وسط la machine. انا هادشي اللي كندير، لا كندير les deux. ها انت بحال دابا كناخذ غلاقه ديال liquide. الحوايج اللي غادي دير. كندير غلاقه في داك المجير ونص غلاقه كنرميها مع الحوايج. بلا ما كتحتاجي تستعملي داك المنعش ديال الحوايج. انا الحاجة اللي كنستعملها دابا ولا لاحظتها كدير فرق، واش باقي هنايا داك المسحوق ديال ها هو ديال الصودا، هذا هو هذا ياك؟ بيكربونات. هو بيكربونات الصودا. كندير واحد المعلقة ولا جوج معالق كبار كنرميهم مع الحوايج. بيضين. خصوص الحوايج بيضين، عرفتي كتبيض بلا جافيل بالنسبة للناس اللي عندهم حساسيه، وكت nettoyer بها حتى la machine. عشان انا كندير مثلا البيكربونات وكندير هذا الخل هذا حتى هو ديال كيريكو. ملي كنبغي ندير la machine خاويه. خاويه. خاويه، الا بغيتو تنظفوها ها انتم كديروا الخل الابيض مع المسحوق ديال البيكربونات. produits صراحة كلهم زوينين. والله الا كينفع. الجافيل حتى هو بالنسبة للناس كيقولوا لي واش بصح اللي تستعمل نديرو في la machine مع الحوايج، كنقول لهم حيت ديال الالوان هذا راه ديال الالوان هذا، والثمن ديالو 15 درهم هذا. الصراحة هاد les produits كلهم ديال كيريكو كلهم. شفتوا، عندنا ديال السيراميك، عندنا البنات زعما ديال الزليج، عندنا ديال الناس اللي عندهم الرخام، الناس اللي عندهم العود، كلشي متوفر. غير ما كنبغوش la vidéo تجي طويله. بالنسبة لهادو نعاود نذكر الثمن ديالهم ياك؟ 50 درهم. 50 درهم فيها 3 لتر واقتصاديه. هما غزالين الصراحة هادو بالنسبة للحوايج مثلا باش ما يطلقوش لك الحوايج ما كتعرفيش شنو. هادو واحد الوريقات كيف ما غيبان لكم، غير بالنسبة للناس اللي ما عارفينش. كديرها وسط. voilà، بحال دابا انت دايرة الحوايج مخلطين ياك، دايرة مثلا الاحمر مع الزرق مع الصفر. كتاخدي شي حاجة جديدة كتصبري ما كتعرفيش واش غتطلق ولا ما غتطلقش. كتاخدي وحده ملي كتسالي كتجي الحوايج كتحيدها صافي. تبارك الله عليك. هذه راه باكية فيها 20 ورقه، انت في كل تصبينه كتلوحي ورقه، والثمن 20 درهم، بحال كتاخدي درهم الورقه. شفتوا، شوفوا معايا كاين هذا، الناس اللي كيبغوا مثلا ما كيبغوش هاد القضية اللي كنديروا حنايا مثلا البيكربونات مع الخل الابيض، كاين هذا كيحيد ال calcaire من la machine، حتى هو زوين، الثمن ديالو 30 درهم. هذا nettoyant machine صافي، وكتخدمي la machine 15 دقيقه. هاد الفترة عقلتي كنا دوزناهم تما عاودوا جاو تما الفن. ثلاثة ياك؟ ثلاثه. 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 150 درهم. 150 درهم فيهم ثلاثة كيف ما قلت لكم. والكبيرة ديالهم راه كبيرة تبارك الله. تبارك الله عليكم. راه فيهم اللوينات، هانتوما ال saumon، الابيض، الزرق، ال marron، ال blanc cassé و le rose. ودابا غادي نهبط لتحت، درت لكم غير جولة غير خفيفة الفوق، نهبطوا لتحت باش غادي نختم لكم ب la partie ديال 5 دراهم، فيها بزاف البنات ديال الهميزات، بقاو معايا. وهنا كيف ما قلت لكم غندير لكم جولة في هاد la partie ديال 5 دراهم، كتجي هكا centrée في الفرع ديال هادي اللي عجبتني هاد الهميزه هادي. شوفوا معايا الفيطه قداش، انا غندير لكم بحال هكا، شوفوا الفيطه قداش راه vraiment كبيبره وفيها اللوينات. ها نتوما شوفوا شوفوا، ال vert، ال rose، هاد la couleur غادي بحال اللويميني. ها نتوما، وقالت لي اختي سهام الثمن فقط شحال؟ 15 درهم. 15 درهم، 300 ريال. فني فني. بحال دابا كل واحد دير ليه فيطو فني زوينين. اولا ديرهم مثلا الناس اللي كيبغيو ديال اليدين. حتى الحمام، حتى الشعر، هذه راه. تماما، الشعر، وكاين الناس اللي كتبغي تستعملها la cuisine، كيف ما بغيتي نتيا. 15 درهم، والله حتى غزالين. الثوب ديالهم زوينين. ها انتم شفتوا. المهم ها انتم هاد la partie ديال 5 درهم راه كتبدا من هنايا. ندير لكم هكا واحد الجوله، نشوفوا اشنو كاين عندهم. بعدا هادو اللي كنوريكم دائما، هاد les torchons هادو اللي فيهم ثلاثه، ها انتم 5 دراهم باللوينات. هادي تي 5 دراهم. هذه 8 دراهم. 8 دراهم هادي. 8 دراهم. هادي ديك الطابليه ديال جاو تاني حتى هادو، شوفوا معايا كيفاش كيجيو دايرين زوينين. برومو دابا 5 دراهم. على بشحال كانوا كانوا هادو؟ ب 6 دراهم. كانوا ب 6 دراهم. شوفوا فيهم اللوينات، هادو رائعين للتنظيف. جا فيهم اللوينات زوينين. كينشفوا. كينشفوا. كينشفوا، مثلا غتنظفي بهم. الخمله لا حتى اي حاجه. تبارك الله عليك. عندنا هذه حتى هي ديال كنا دينا ديال ال air fryer. هذه راه كاينه فيها الصغيرة وفيها الكبيره. فمثلا عندك ال air fryer الصغير مثلا ديال 3 يترو، عندك ال air fryer الكبيرة ديال 6 يترو و 7 يترو. وباك كنت غنسولك على هذيك المره، قلت لك راه هذه بانت لي صغيره، انتم جبتوا الكبيرة ديالها. هذه كاينه الكبيرة ديال 15 درهم، وكاينه هذه ديال 13 درهم. 13 درهم. هذه حتى هي زوينه، حتى هي كتهنيك. المهم هنايا راه ماشي كلشي ب 5 دراهم، هادشي اللي في الجناب كاين ديال 13، كاين ديال 15. هنا كيف ما كيبان لكم غير الوسط اللي ب 5 دراهم. هاد la partie اللي في الوسط في هاد les caissons هي اللي ب 5 دراهم. هادو تما عاودوا جاو تما 5 دراهم حتى. شوف شحال زوينين هاد السريبتات حتى هما. فيهم اللوينات حتى. شوفوا اللوينات اللي فيهم. هما كيشربوا الماء وما كيخليوش الخمله في الكيسان داكشي. تبارك الله عليك، وكبارين كبارين تبارك الله. هانتوما بالنسبة لهاد ال microfibre هادو شحال دايرين؟ هادو تما زوينين، 13 درهم. واعرين هادو، ما كيطلقوش الخمله، الدجاج، عود. الجليج كيبان لك، الجليج كيبان. واعر. الناس اللي عندهم مثلا الكرانيت كيبغيو ينشفوه ويلمعوه. القلب ديال الله يجيب لنا الحولي. ضحكتيني والله ضحكتيني، غنشريو كلشي ونبقاو نتسناو تلقى النبكين. انا راه بعدا قبيلة شريت القنبه والميكا، الله يجيب الحولي. شحال؟ 5 دراهم. غنشريو كلشي رخيص، الا الحولي غنشريو غالي. الله يجيب كاين جبنا لي، امين، كاين كيجيب les articles اليوم جاو. كاين هاد شوية حتى هما بحال هكا، كاين هاد الشكل هادو، جبنا المقيطات. انتما شوفوا شحال زوينين، خمسة خمسة. شي زوينين هادو. حرير شهاد. لا لا زوين. والله الا ديال تبراد القلب هادي، القنات و les tapis وهذا. هاد القلوع الطابي هما كيستعملوا دابا مع العيد داكشي كذا، كتستعملوهم بحال هكا في اللحم. حتى هذا paquet. Paquet فيه 10 ب 5 دراهم. Paquet فيه 10 ب 5 دراهم، المقص 5 دراهم. كاين تويشيات ديال 5 دراهم. شي تتسان 5 دراهم، هذه حادة 3 ب 5 دراهم. دابا العيد كتستعملي الماس، كتستعملي القلوعه، كتستعملي sac poubelle. كتستعملي، فهمتي، كتستعملي مثلا القرعة ديال الملح والكمون. حتى هما 5 دراهم الوحيده. حتى هما 5 دراهم. تبارك الله عليك. فهمتي، كاينين شي حوايج اللي ضرورية منهم. ها انتم ندير لكم نيت جولة باش تشوفوا شنو كاين هنايا. المدلك تا هو 5 دراهم. هاد الديو، هاد جوج ديال les boîtes 5 دراهم. هذه نسيت هذه. شتا عندهم في la page، شتا في la page انستغرام. هذه زوينة زوينة هذه. انا كديري فيها la sauce مثلا، وكدهني مثلا، كديري مثلا تحميره مع الملحة مع هذا، ودهني مثلا شي حاجة الا كانت كتشوى. فنه فنه هذه كتعمر، فهمتي، ما كتعمريش يديك بالزيت. غير الاشاره، هذه راه سيليكون. سيليكون. سمع سمع. صافي، كتعمريها وكتبقاي كتبقى داكشي كيبقى، وتبقاي ديري مثلا les moules ديال الكيك، مثلا درتي مسمن كتبغي تدهني ولا شي حاجه. فنه هذه دايرة 13 درهم. هذه 13 درهم البنات، ماشي 5، هذه 13. راه فيها جوج تلوينات، فيها هذه ال vert وفيها ال bleu. زوينه. كاين هذا حتى هما اللي كديروا في البوطه، درتي براد، درتي قطاره القهوه، شي حاجة. شحال هادو دايرين تا هما؟ 5 دراهم. 5 دراهم. هادي جبنا هادو تا هما كتغسلي بهم تا هما دوك البراد وداك الشيء القراعي داك. Voilà، تا هما 5. 5 دراهم. الصابون باش تريحي. ها انتم 5 دراهم. 5 دراهم ديال الورد، البروسات هاد جيت هذا. 5 دراهم، هادي تا هي 5 دراهم. دابا كاين شي تويشه. هادي تا هي شحال زوينه، 5 دراهم. ديال الماء تا هما زوينات. شحال فيها من وحده هادي؟ هادي فيها 4. 4 ب 5 دراهم، هادي 5 دراهم. ديال الحمام. قالت لي قبيلة هادي، ها جيت شوفي اختي منى راه جبنا لهم حتى الكسال. ها انت اختي الولاد كيحمقوا، شوفي انت، عرفتي والله الا جربت حرشه. تبارك الله عليك. القلب. دابا 5 دراهم. 5 دراهم فني. الميزة هادي البنات، هاو. خذيها وروحها في الفريكو وغدلا. حتى انا كندير نفس القضيه، والله العظيم كناخذها كنديرها في الفريغو ليلة كاملة عاد كنستعملها. فاش جات حتى حكرتها قلت كي دايرة هاد الخرقة ب 5 دراهم، ولكن ملي جبتها والله الا. تبرد القلب. والله. لا ما كنتقاداوش، كلشي خاصنا، واخا عندك وحده تقول والله الا خاصة، بصح عندي وحق خاصة، عندي الله. خاصة. ولكن راه واحد المتعه، خاصة، متعه خاصة، الشراء. شكون اللي باقي عاقل هاد le texte في اللغة شوفي العربيه؟ هادو تا هما حمقوني هادو. ماشي متعه الشراء، سميت le texte كانت لذة الشراء. لذة الشراء. انا باقا عاقل عليه في اللغة العربيه، ما عقلتش اش من عام. حنايا اللي شفنا بغينا. شوف. هادو تا هما فنين جاو هادو، عرفتي. الشكل ديالهم زويون. فهمتي، هنا رطيطب وهنا وهنا حرش. وفيه، وشوفي pack شحال فيه 4 pièces. يعني ها انتم جوج من هادو بجوج وجوج الوان وجوج من هادو و5 دراهم. 5 دراهم. والله تغزل. ها انتم هادو كامل كتاخذوه ب5 دراهم. شفتوا؟ تبارك الله عليك. les sachets اللي قالت لكم قبيله، لا هادو وحدين اخرين، لا هما. لا هما. هما 10، 10 ب5 دراهم. ورق الزبدة حتى هو rouleau ب5 ديال الدراهم. les trousses هنا راه كيبان لكم منظمين مقادين كاع الشكيلات، كلشي 5 دراهم. 5 دراهم. كاين هاد لاصاصين ديال الورد، هذا تا هو كنا بينا، تا هو اللي عندنا. شفتوا؟ ها هي la partie ديال الورد حتى هي متوفرة عندهم. حتى هما راه كاينين، حتى هما ديال الثلاجه، دوك شي ما كتخصني، عرفتي، خديتهم واعرين. هادو. النعناع، طماطيشه، cerise، اي حاجه، الحامض، زيت، كيبقى لك داك الشيء مسقط. هما ال design ديالهم انيق بعدا. ما كيبانوش بلاستيك. هذا transparent. فيهم داك الشيء في الثلاجه. تبارك ما الله. كيجبدوش حتى l'espace. المهم انا نوريكم الشكيلات اللي كاينه. هانتوما هذه كلها في الابيض، هذا في le gris، هذا داير بحال ال kaki، عندنا اللي فيه ال vert واحجام مختلفه. بالنسبة للاثمنه عندنا من 35 درهم، 40 درهم، 45، 50، 60، على حسب الحجم، واللوينات راه مختلفين. وبالنسبة قلت لكم لهذا الورد عندنا ابتداء من 5 دراهم. ها انتم واحد دابا هذا 5 دراهم، هذه 5 دراهم، هادو 5 دراهم. بحال دابا هادو اللي كبار شوية 13 درهم، 13 درهم. هادو حتى هما، هادو هما 13 درهم. غير الاشاره، هاد الكويسه، هاد ال pot هذا راه بديع، هادو بديع ماشي بلاستيك. هادو حتى هما 13 درهم، هادو حتى هما 13. شفتوا شحال ديال le choix؟ هادو اللي فيهم هاد la voiture حتى هما 13. هادو اللي فيهم هاد الصوان هادي ب 25. شوفوا معايا، هادو هما 13، هادو هما كيحمقوا. شوفوا شحال زوينة هادي، شوفوا شحال زوينه. شوفوا 13 درهم البنات، 260. voilà، وهادو تا هما راه فيهم اللوينات. شفتوا؟ جميع الميزانيات كاينين. وبالنسبة لهادو ديال la Turquie، ها انتم كاين هادو ب 25 درهم، عندنا نتوما ب 25. وهنا متابعي القناة غنكون وصلنا للنهاية ديال الجولة ديالنا، تحت طلبات بزاف ديال المتابعات اللي كانوا بغاو جولة في الفرع ديال الولفه. فاليوم جينا وصورنا لكم الهميزات والجديد. كنتمنى الجولة ديال اليوم تكون عجباتكم. قبل ما نختم بغيت غير نوريكم ان هاد les nappes راه ما بقاش فيهم بزاف. شوفوا معايا، هادو ديال بحال طرز الحساب راه ما بقاش فيهم بزاف، كمية محدودة وراه كبارين، كيجيو للطبالي الدايرين وال carré. تبارك الله عليكم. الثمن كيبقاو فقط غير ب 180 درهم. فالناس اللي بغاوهم راه ما بقاتش فيهم كمية كبيره. فكنتمنى la vidéo ديال اليوم تكون عجباتكم. الا عجباتكم ما تنساوناش j'aime، partage واشتراك في القناه. كنبغي نشكر اختي سهام بزاف بزاف اللي جات معايا اليوم حتى الولفه باش تشوفوا الجديد وغتدي معاها حقها. المرة الجاية ان شاء الله غنمشيو للفرع الاخر. ان شاء الله تعالى. راه بدات كدير من دابا شرع يديها، قالت لي كاع داكشي اللي ما عنديش في الفرع ديال حسن العلوي غنديه معايا من دابا. الله يحفظك اختي سهام، بارك الله فيك. بالنسبة للطريق ديال المحل غادي تلقاوه في الاخر ديال la vidéo، راه ما كيسدوا حتى نهار. وكيف ما قلت لكم الارسال في كازا، في جميع مدن المغرب، وممكن دوزوا الطلبات ديالكم اما من رقم استقبال الطلبات اللي كاين على الشاشه، اما le site راه كيبان لكم حتى هو، او لا حتى على la page انستغرام. فشكرا لكم مرة اخرى، مرحبا بالتعاليق ديالكم والاقتراحات ديالكم. غادي نقول لكم بسلامه، نتلاقاكم ان شاء الله في فيديو جديد. دابا انا غندير لكم le point de repère بمستشفى الشيخ خليفة بن زايد، ها هو خليته على ايدي اليمين، وغادي نبقاو غير غاديين طول. المهم غير تبعوا معايا الطريق ان شاء الله وغادي توصلوا حتى المحل، و bien sûr غنخلي لكم localisation في صندوق الوصف. كيف ما بان لكم ما درنا لا اليمين لا اليسار، بقينا غاديين غير طول. غير تبعوا معايا la vidéo. كاين هنا ال feu rouge، كيف ما كيبان لكم كاينه واحد ال rond-point. صافي، غادي ندورو على ايدنا اليسار، مباشرة غنكونوا وصلنا للمحل ديال le pavillon turc. شفتوا، هو هذا المحل، راه حداه واحد الجزار يلا غيحل جديد. هو هذا le pavillon turc فرع الولفه.